واسمك؟ سيد احمد الجزيري. الله يبارك، الله يبارك. خويا سيد احمد، est-ce que لعبت يعني dans un film ولا dans un feuilleton par exemple؟ Jamais. Jamais jamais؟ Jamais، بصح تورناو قدام دارنا، راني عارف كيف يتورني. C'est bien، donc si j'ai bien compris عندك l'expérience تاع le regard. OK، est-ce que تقدر تعطينا préparé un petit morceau هكذا؟ اتفضل. يا بشير، يا بشير، وانا على خشبة المسرح، يا بشير ما تتكلمش معايا بذي الالفاظ. يا بشير يأست، كرهت، مليت يا بشير. Excellent، bravo bravo bravo. على جالك الناس ولات ما تشوفش تلفزيون. غني وما تطولش. علاه؟ غني وما تطولش يا خويا، علاه هكذا؟ علاه journée كامل مع الناس زيد كمل انت، غني وما تطولش. نعم. سنان يا سنان يا عودة، نسيتها، عودة. العب ولا كرهتك. عندي عكسة واحدة أخرى، شوف. لا. اخرج لي، اخرج اخرج اخرج، قلت لك اخرج اخرج، امشي يمشي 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 يمشي. فيفي خفي، راح الحال يا فيفي. وشنو طيرا؟ الفيست هاد الحمراء خير، parce que هادي كحل على كحل، c'est trop sombre. Non non non، ça va pas، ما نلبسش الحمر انا. لا مين. ما تخرجش عليا، ما نقدرش نلبس الحمر، c'est pas mon goût كاع. لا مين، depuis quand les goûts تاوعي ما يعجبوكش؟ انا حين العرس فيفي، دوك نقعد انا شغل عريس، انا ولا عريس لابس الحمر، الناس كاع تشوف فيا. Non non، هيا روح هيا. يعني انت خير من les trois mousquetaires؟ فاش دخلت trois mousquetaires؟ شغل انا toréador، شغل هذا olé olé olé. هيا هيا. تعودتك، هيا. فيفي، OK. وخف روحك، رانا retard. ودرك هذا المسلسل ما يخلاص؟ او قريب يخلص. شت ناصر السهر اللي عندها، واش دارت في راجلها ومازال شاد فيها ويحبها. كيفاش ما يشدش فيها؟ عنده قمر في الدار. كل ما يجوا داخلين رجالاتهم عليهم للدار يدخلوا بالكادوات، الله الله. والرجاله كل ما يدخلوا للدار يسيبوا غزاله في الدار، الله الله. علاه انا واش خصني؟ نهضروا على المسلسل يعني. حقا ناصر، شجارتنا هذيك تاع ال quatrième نريمان. وش بها؟ راح تتزوج السمانه الجايه. يوم بعد. عرضتني ولازم نروح للعرس، وكي عديت على الصايغي صبت واحد la bague شابه، انا حبيت نشريها زعما. حبيت ندبر عليك. لمي السياقه نتاعك كاع نبيعوها، نشرو طوموبيل جديده، والدراهم اللي بقاو لك شري بهم خاتم وروحي به للعرس. الله. سالي عليهم. mais خلاص، بزاف عليك دوكا، بزاف بزاف بزاف. ملي دخلنا وانت تضحكي، خلاص حبسي. اسمح لي. شتي وين لحقنا؟ هذا c'est les goûts تاعك. Le rouge c'est la mode، ça attire le rouge، eh oui لا. ماشي كشي. ما كفاكش الناس كاع اللي يضحكوا عليا toute la soirée، يضحكوا عليا وتزيدي دوك انتيا. Vas-y continue، كملي. يقتلني هذاك، قال سمحلي وانا بعد القط ما بخير. ايه شو كشي. Cashier، extincteur، feu rouge، Cashier، extincteur، feu rouge، cashier. كالعادة. Bien sûr خويا مراد، كالعاده. هيا. هي. ما تبدل والو. نفس la coupe. هيا خلاص. D'habitude. مالا واش نقول لك، انت كالعادة وانا كالعاده. وشنو كالعاده؟ الشعر ثاني. اي اي. يا مراد يا خو، خلينا خلينا. هيا والله. Chantage. لا chantage ما والو خويا. كيف؟ شوف، انت ولفت لي تقول الشعر واليوم ما تقول لي الشعر وراسك ما راك محفف. هاي ما عادش نقدر لك كاع يا خو. اسمع. هيا روح سمعني حاجة مليحه. هيا هيا هيا. منذ أن رأيت جمالك وبهاك، الله الله. أدركت أن لولاك لعجل هلاكي. بابا بابا. أنت يا من تشبهين ملاكي. Fort. مستعد مستعد أن أموت في هواك. با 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 با، fort وبالزور و médaille d'or. انت نزل القباني بامريكولا قدامك. يعطيك الصحة خويا. صح، اسمح لي غير صوم 3 ايام ها. علاش يا خو؟ شهادة زور خويا. واش كاين؟ الطفلة مصفاره، تكون عندها l'anémie، ما تشبه والو، دايرة شغل بعيد الشر. مراد، قادر روحك شوية، هذيك هي المدام. انا عليك اني كي قعدت تقول بهاكي ولولاكي او هذيك بشوية. يموت بشوية. عليها. بشوية بشوية بشوية. خويا غير دير، غير روح دير نواظر، روح دير نواظر وجري على عمرك، sinon راك تصدم في الحيط بلا نواظر. ما تشوفش مليح انت كنت تكتب الشعر ماشي من قلبك، بعينك. هذيك forme يحكيو عليها الناس. تخدم مراد دوك ولا تخلينا نروحوا يا؟ هذيك المرأة دايرة شغل carré CTC، ريبوا لها هذيك بين فوضاوي. ملاك هذيك، ملايكة هذيك، cauchemar oui. ونقول لك حاجه، ما عجبنيش الشعر، تخلص. يا jeune، راك زعفان؟ لا لا، شوف شوف، لو كان ما نردكش لعقلك غير نخرج من عقلي. او ربي صرت علي مهبل انايا psychiatrie. اليوم يا شمس يا شمس أشمسي علينا بشمسك المشمس، يا شمس الحرية، يا شمس السلم. زبوز marquez كي نديرو la météo ولا نعيطوا له، c'est important.